صباحكم سعيد جميعا. جزء الاكشن والعوم في رحلتنا من الساعه 11 لواحدة، وهنبدا نقنع مجموعه حلوه كده تنط من قدام ونشوف معانا كام واحد قلبه جامد وكام واحد قلبه خصايه. يلا اطلع تاني بقى، تعالى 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 بسرعه، تعالى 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 تنط من قدام، تعالى يلا يلا هتنط من قدام، يلا بينا بسرعه. وانت يا ولد مين؟ مين؟ من قدام، من هنا، من هنا عكس اتجاه الشمس عشان تطلعوا بيض في الكاميرا. يلا من الناحيه دي. المجموعه اللي بتغرق هناك طفل صغير شرب ميه كثيره. الحق يا سمكه، مش هيعرفوا يتعاملوا مع الطفل يا سمكه، مش هيعرفوا يتعاملوا مع الطفل يا توماس. يلا يا اولاد الى الامام، معتدل مارش الى الامام. تعالى يا ولا يا واد، جمد قلبك، ايه في اللايف جاكيت مفتوح ليه؟ يلا لقدام لقدام من ناحيه اليمين. عديني عديني، يلا يلا يا اولاد، عاش. يلا يا حلوين، بصوا بقى، تعالى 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 تعالى، تيجي هنا تقف هنا وتعدي الناحيه الثانيه وترمي نفسك من فوق. يلا ها، مين قال جاي؟ مين انت قلت جايه؟ تعالي يلا. ها هعمل ايه؟ بص عدي الناحيه الثانيه وارمي نفسك. يلا براحتك. بص انت ليك مرتين، تنط الاولى تجربه والثانيه بقى زي ما انت عايز. واحد، لا زي ما انت كده، ما تطلعش فوق عشان ما تزعلقش. واحد اثنين ثلاثه، سمكه في قلب الميه. اللي بعده يلا دورك. ها جمد قلبك، ها يلا يا ولد، انت قلبك جامد حلاوه يا ولد. يلا اللي بعده. واحد اثنين ثلاثه، حلاوه يا ولد. يلا دورك. قالوا لي ان انتوا من بدري بتنطوا من فوق. شفت؟ قال لك الصاحب ايه عند صاحبه غير انه يرميه من فوق. قال لك الصاحب له ايه عند صاحبه غير انه يرميه من فوق. لا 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 لا، هي طول ما ماسكه في الحديده. لا يلا، ها قلبك جامد. لا لا ايه، عد انت الاول. يلا واحد اثنين ثلاثه. قال لك الصحاب. ها يلا عشان انا اعيدها تاني، يلا عشان انا اعيدها تاني. يلا بسرعه. يلا قلبك جامد. يلا يلا اللي نزلوا الميه بسرعه. بتعرف تعوم ولا نص ونص؟ سمكه يعني. يلا واحد اثنين ثلاثه. ما طلعش سمكه، نزل زي الدبشه في قلب الميه. انت هتنطي؟ امال. يلا يا اولاد، يلا هنعيدها تاني. ليه؟ يلا يلا بسرعه. يلا يا اولاد، مين هنا تاني؟ لا ما تخافيش، جمدي قلبك. يلا لا شبشب، ما تخافيش. بصي في منقذ هناك اهو. يلا يا جماعه، اللايف بتاع الاكشن مدته 8 دقايق. اللي عايز يوثق لحظات نزوله الميه يلحق. 8 دقايق وهفصله. يلا تعالي اطلعي فوق، اطلعي فوق يا بنت. جمدي قلبك يا بنت، خلي قلبك جامد. يلا مش مشكله يعني، هم بيعرفوا يعوموا. يلا ها، هي قالت لك انا هاجي هنا وانط اهي، شفتي؟ يلا هي قالت لك هنط وانت مش هتنطي. لا جمدي قلبك. فين بابا؟ جاي من قدام. تعالي اطلعي فوق بس اسالك كام سؤال كده. تعالي اقفي هنا اهو، قولي لي ايه اللي مخوفك من الميه؟ ايه مش مشكله، مش لابسه لايف جاكيت يبقى الموضوع امن تام. مش معانا منقذين على اليخت يبقى الموضوع امن تام. تخافي ليه بقى؟ ها السمك. بس في سمك ميه بيضاء اهي. فين السمك؟ ها راح للاقناع دي. يلا وايه كمان؟ مش ممكن تغرقي لابسه لايف جاكيت. هتموتي؟ رجعوا طلعوا هناك وجايين تاني. يلا يلا ما تخافش، جمد قلبك. يلا واحد اثنين وربع ثلاثة. يلا ولا جمد قلبك يا قلبي على الكرباج. عاش. اني اغرق يا واد. قوم كده يا وانا مش كده يا واد، قوم كده.
يلا دورك فين؟ يلا تعالى. ليه؟ جمد قلبك، عايزه تنطي من فوق؟ بس هي بتقول ايه طيب؟ هي عاوزه تروح لماما عشان ماما راحت. مين هيرمي نفسه من فوق؟ يرفع ايده لفوق. يلا يا اولاد تعالوا. انا عندي بقى معايا. يلا جمدوا قلبكم بسرعه. عش وقد اتى الطابور مجددا الى الاعماق يا اولاد. يلا بينا بسرعه. القناه اللي انت بتصور عليها اسمها ايه؟ مذيع مطروح. ايه؟ مذيع مطروح. يلا ها يلا نطوا النطه دي واشغل لكم اغاني. يلا هشغل لك مهرجانات حمو بيكا وحسن شاكوش. دي جي عمرو حاحه. يلا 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 يا اولاد. وانت مش تعملها تاني ولا ايه؟ مش تعملها تاني؟ جامد قلبك. يلا ها يلا جامد قلبك. يلا يا اولاد يلا ساكا ساكا. يلا عشان نختم بيكم الفيديو. يلا مع بعض. يلا عايزين نطه لولبيه. كده بقيتوا 4. كده بقيتوا 4. كده بقيتوا 4. طب ما نخلي كل واحد وحده ينزل احسن. احسن. ها نبدأ من هنا. لا محدش يزق حد. يلا 1 2 3. شفتهم هما بيرموا نفسهم الرمية دي. يلا انزل انقذهم بسرعة. 1 2 3. يا ولع الشلباز. ها وانتي ها بصي لي هنا. بص هنا. جاهزة. 1 2. خلي قلبك جامد. ده كده قلبك قلب خصايه. ما كنت جامده من شويه وقلبك جامد. ايه اللي حصل لك؟ يلا 1 2 3. لقد تخلصت منك سريعا. هيا يلا يلا دورك جه. المجموعه اللي هنا. يلا يلا اسمها ايه؟ مريم. يلا يا مريم بصي لي هنا. 1 2. 3. لا جامد قلبك. 3. الحقوني انا بغرق. يلا مين هنا تاني؟ ده مروان هينط اهو. 1 يلا يا مروان. يلا يا مروان. يلا يا مروان. 1 2 3. حلاوه يا ولد. وانتي جامد يا قلبك. المجموعه اللي هنا تعالوا الناحيه دي. تعالي انا هشجعك. تعالي بس اسمع الكلام. بصي هنا الحياه مغامرات. مصيف مطروح احنا ما بنحسبوش مصيف الا اذا رمينا نفسنا من فوق. ايه ده يعني انت يعني كده ما صيفتيش. فانتوا لحد دلوقتي ما صيفتوش. لازم تجربوا الشعور دوت والاكشن. بصي المنقذ. يلا بصوا المنقذ واقف اهو. فجمدوا قلبكم. يلا 1. يلا يا اولاد. فين بابا؟ بابا بنتك قلبها قلب خصايه. قلبك قلب خصايه. تعالى بقى وريني هتعمل ايه. انا ما اعرفش ليه كده؟ طب ما تلبس لايف جاكيت. لا يا قلبي. وانتوا يا عيني طلعوا الخصايه ذات نفسها. يلا تعالى حالا دلوقتي. يلا يلا اهو. في محاولات هنا لاقناع احدى الضحايا ان يقفز من الاعلى، ولكن على ما اعتقد تبات كل المحاولات بالفشل. ولكن لا زال الاصرار مستمرا. يحاول ويحاول. يسحب بيديها ويرفعها الى الاعلى ثم يحاول برميها من اعلى اليخت، ولكنها حتى الان لم تتشجع بعد. هناك اسرة اخيرة. ايوه يلا. ترمي نفسك من فوق. انا رميت مرة. وليه والتانية ليه لا؟ يلا محاولات كلها تقترب على النجاح، وهناك تقترب على النجاح. هترمي نفسها من فوق خلاص. عاش
ماشي يا اولاد. هي راحت فين؟ انت غرقتي ولا لسه؟ عاش. هي كده بقى بتغرق بقى. يلا محاولات الانقاذ سريعا، الانقاذ سريعا، الانقاذ سريعا. اللي بعده الانقاذ سريعا. الانقاذ. انتوا فين؟ انت رميتها ما تشوراها ليه؟ يلا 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 على الميه. يلا اطلع، ارمي نفسك بسرعه. يلا يا قلبي على الكرباج يا ولد. اللي بعده عاد. مسك قلبك ما تخلوش. عدي عدي. لا عدي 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 بسرعه. ايوه يا ولد. يلا ارمي نفسك بسرعه. عاش. عديني يا قلبي ياني. حد يشيل الراجل ده ويرميه فوق. رمى العيله كلها تحت الا هو. يلا يلا يا اولاد. تعال هترمي نفسك. يلا وريني بقى هتعمل ايه. نختم بيك اللقاء. يلا 1 2 3. حلاوه يا ولد يا حلاوه. يلا ورا بابا على طول. 1 2 3. يا ابو قلبي جامد انت يا صغير. وانت هتنط بس كده يا اولاد. لحد هنا بقى بيكون فيديو الاكشن العوم خلص. شويه كده بقى عندنا احنا من 3 ل 5 او من انت منورنا النهارده. ليه ما نزلتش ترمي نفسك من فوق؟ منوره بيك، رميت من ورا بقى كفايه عليا. يا قلبك الضعيف. منورنا النهارده. مصر سعيد بوجودكم النهارده ان شاء الله. كل سنه طيبين. والله لحقت نفسها. هنلحق نوثق مثل هذه اللحظات في مرحلة فريدة في حياة هذه الأسرة. تحاول ربة المنزل في إلقاء نفسها من أعلى المركب. يا حلاوة يا ولا. وبكده تكون صيفت بنجاح. عاش. فضلة واحدة معانا وأنا لسه ما صيفتش بنجاح. هتنزلي ولا؟ ماما نزلت. يلا يلا يا فريدة. يلا فريدة. يلا يا لميس. يلا يا لميس. يلا عدي ناحية تانية بسرعة يا لميس. معلش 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 معلش. حقك علينا. تعالي نختم الفيديو معاكي. ازيك؟ اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ حلوة. قولي لي بتحبي مين اكتر، بابا ولا ماما؟ بابا. طب وماما؟ ماما برضو. قولي لي اكلتي ايه على ايد؟ اكلتي لحمة ولا لانشون؟ لانشون؟ طب ايه اكتر حلويات بتحبي تاكليها؟ اللانشون. طب والملبس؟ بتحبي الملبس؟ او بتحبي البحر؟ عايزه تنزلي تعومي النهارده؟ عايزه تبلبطي؟ ايه رايك تنزلي وتعومي؟ يلا بينا. يلا بينا. يلا تعالي هاتي ايدك. تعالي ما تخافيش. تعالي. طب ما تعالي مع بابا. نلبسك لايف جاكيت وننزلك. طب استني خليكي مكاني. اجيب لك لايف جاكيت هنا اهو. ماشي يلا بينا. اهو عدوني بسرعه. عدوني. عايز لايف جاكيت اطفال. معلش عديني. توماس هات لايف صاعقه صغير من دول. لا ده كبير. هات اللي وراه. ايوه هو ده. بس هات. هجيب لك كتكوته صغيره دلوقتي هتعومها. ماشي يلا بينا. صورها بقى. عدوني. يلا بينا. عدوني حالا دلوقتي. لايف جاكيت على مقاسك اهو. البسها وبات ما ماما تطلع. يلا لا ابشر كويس. بس كده. في الحبلين اللي قاعد عليهم دول وقفها. هلبسك بقى. واحد يمين واحد شمال. ماشي دخلوا هنا. هم هنا في الفورم ده. يا فتح كنت انا ما عملتش مراحل تجهيز فريدة. اصغر. لا اربطه كويس. بص كده وتلف هنا كده. عقدة. اصغر طفلة اثناء مراحل تجهيزها للنزول الى المية. بقى شكلي وحش قوي. يلا بقى شكلي وحش قوي خالص.
الصغيره تنط وانا ينفع الكلام ده، ينفع الكلام ده. يلا ماما يا ماما يا ماما. تعالي بقى نوديكي الماما قدام. يلا بينا، يلا بينا. تعالى بقى معايا. سمكة معانا بطلة صغيرة اهي، هننزلها المية. فريدة أول واحدة تنزل مية دلوقتي. دي ماما. يلا توماس، توماس. يلا يلا معلش يا فريدة معلش. ها يلا كل سنة وانتم طيبين. ها يا فريدة يلا هننزل المية يا فريدة. يا فريدة ياني كنا هننزل فريدة المية بس وقعت معلش، فهننزلها برضو المية وننزل لكم صور لفريدة وهي بتعوم ويا البطن في المية. ها هتنزل المية يا فريدة؟ فريدة هتنزل المية؟ ها يلا كل سنة وانتم طيبين، وان شاء الله كده نشوفكم سعداء دايما في مطروح ودايما مبلبطين وفيها دايما في ميه بحرنا كده ايه. شكرا جدا. كان معاكم وندي مطروح.